مرحبا متابعيني الحلوين، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتوا عم بتشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم مختلف تماما عن الفيديوهات السابقة. فاليوم قلنا خلينا نطلع من جو المطبخ، من روتين المطبخ، ونروح على الطبيعة ونزور مكان حلو كتير، وحبيت اخذكم معي واورجيكم هذا المكان. وهون نحن بالطريق رايحين على منطقة اسمها فنجاء. هي المنطقة التابعة لولاية بدبد في محافظة الداخلية بسلطنة عمان. فيها مناطق كتير حلوة وفيها أماكن أثرية وبيوت قديمة مصنوعة أو مبنية من الطين. رح نروح على مكان اسمه بيت فنجاء التراثي. بيقولوا إنه مكان كتير حلو، فحبينا نزور هذا المكان وآخذكم معي وانتو كمان تشوفوا. هلأ هون نحن وصلنا على بيت فنجاء التراثي. وهلأ رح ندخل مع بعض لجوا. وبيقولوا كمان في مثل هيك حديقة حيوانات، وكمان في متحف صغير. رح نشوف ايش في جوا هالبيت هذا. هون كمان عاملين رشاشات مي لأنه الدنيا كتير شوب. شايفين كيف عاملين هالمكان بطراز قديم حلو كتير.
هون بعد ما خلصنا جولتنا ببيت فنجاء التراثي، جينا على سوق فنجا للفخار. هذا هو سوق الفخار بفنجا، في معمل فخار كمان بفنجا، لكن ما قدرنا نروح لهونيك. جينا على السوق، وهون بتشوفوا سمك مجفف. بصراحة أنا أول مرة أشوف وما بعرف أطبخه، وحابة هيك شي مرة أطبخها، لكن ما بعرف طريقة طبخها. شايفين قديش حجمها صغير صغير كتير، كله هذا مجفف على الشمس. في كمان سمكات كبيرة مجففة على الشمس. وهون لقينا جوز، أخذنا جوز. وهدول مكنسة مصنوعين من سعف النخيل. وهيك أصدقائي المتابعين بتخلص جولتنا لليوم. بتمنى يكون فيديو اليوم نال إعجابكم. لا تنسوا اللايك، واللي مو مشترك بالقناة فضلا وليس أمرا اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد. نلتقي بفيديو جديد وإن شاء الله.